بُص عشان ما اتعصبش عليك أنا هاجي أقول لك كلمتين مهمين أوي حُطّهم حلقة في ودنك في الأيام دي. عزيزي المشاهد المتكاسل عن الدعاء اللي مش عارف مصلحته فين، في أوقات في يومك ربنا سبحانه وتعالى بيفتح فيها أبواب السما مخصوص عشانك أنت، عشان تدعي ويستجيب لك، وللأسف الشديد أنت عمّال تضيّع الأوقات دي على التليفون أو قدّام التلفزيون. النهارده بقى أنا جاي أقول لك إزاي تدعي صح وتغتنم أوقاتك اللي أنت أصلًا ما بتعملش فيها حاجة غير إنك بتضيّعها في الدعاء، وإيه هي اللحظات الذهبية اللي دعائك فيها بإذن الله ما لوش رَد. ركّز معايا عشان تعرف إزاي تغيّر قدرك عن طريق الدعاء. سيدك النبي صلى الله عليه وسلم قال حديث من أعظم ما يكون: 3 دعوات لا تُرَدّ، دعوة الوالد، ودعوة الصائم، ودعوة المسافر. أيوه صاحبي زي ما أنت سمعت كده الصائم ليه دعوة مستجابة عند فطره، يعني الدقايق اللي بتبقى قبل المغرب مباشرةً دي هي أغلى دقايق في اليوم حرفيًا، الدقايق دي خاصة بالدعاء، ادعي وهيُستجاب لك بإذن الله، وبدل ما تفتح التلفزيون تشوف رامز مستضيف مين، ارفع إيدك لربنا سبحانه وتعالى وادعي بكل اللي نِفْسك فيه، لعل وعسى ربنا يستجيب لك تتغير حياتك من بعدها. ربنا سبحانه وتعالى بيقول: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. لاحظ إن الآية دي جت وسط آيات الصيام، وأكيد طبعا ده مش صدفة، ربنا سبحانه وتعالى بيحاول يوصل لك إن من أكتر الدعوات اللي بتستجاب هي دعوة الصائم. عندك كمان وقت السحر، التلت الأخير من الليل، الوقت اللي ربنا سبحانه وتعالى بينزل فيه للسماء الدنيا نزول يليق بجلاله وسلطانه سبحانه وتعالى، وبيقول فيه: هل من داع فاستجيب له. أنت متخيل إن ربنا سبحانه وتعالى بنفسه سبحانه وتعالى بيقول لك لو عندك دعوة ادعي أنا هستجيب لك؟ المشكلة وللأسف الشديد إن إحنا بنقضي الوقت ده في السحور بس، وبننسى نرفع إيدينا لصاحب الرزق نفسه. ارفع إيدك بيقين وما تقولش إن أنا ذنوبي كتير، أنت بتدعي الكريم مش بتدعي حد من البشر. ابدأ دعائك بالحمد والثناء على الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، وافتكر إن اللي استجاب لغيرك هيستجيب لك إن شاء الله، وده ببساطة لأن سبحانه وتعالى خزائنه لا تنفذ. كمان عايز أنبهك إنك تدعي بقلب حاضر، الدعاء مش مجرد كلام أنت بترصه وخلاص، الدعاء صلة مباشرة ما بينك وبين اللي بإيده ملكوت كل شيء. جرب النهارده تخصص 5 دقائق قبل المغرب و5 دقائق قبل السحور وتدعي لنفسك ولأهلك وللمسلمين واخواتنا في غزة. طبعا ما تنساش تدعي لي، ادعي بقلب واثق في الإجابة وشوف العجب في حياتك هيحصل إزاي. فاعمل لي فولو عشان تعرف كل يوم معلومة جديدة عن رمضان، ما تنساش اللايك والشير والمنشن عشان تشاركني في الأجر والثواب. أنا عبد الرحمن هلال، استناني في حلقة بكرة إن شاء الله، ورمضان كريم.